دونك حنبداو في لو كور تاع لو سيتوسكولات اي موتيليتي سيلولار. دونك لو سيتوسكولات، دونك عندنا لهنا لو بلان واش كاين فيه. حنهضروا بربي ان شاء الله على لا ديفينيسيون دو سيتوسكولات، شنو هو الهيكل الخلوي، لي تيب تاعو، وحنشوفوا كل تيب على حدا. نهضروا على لا ستركتور، ونهضروا على المكونات تاعو، لو رول تاعو، ويعني والخصائص تاعو، لي كريتير تاعو الشكليه. وحنهضروا ومن بعد في الاخر طول حنديروا كونكلوزيون نلموا فيها لو رول دو سيتوسكولات، يعني عموما بالانواع تاعو كامله. بسم الله. واش راح نهضروا؟ عندنا بعد ما شفنا لو بلان. نبداو اولا بلا ديفينيسيون. دونك لو سيتوسكولات هذايا نلقاو في لو سيتوزول، دونك مش حنقراها لكم حرفيا. دونك عندنا لو سيتوسكولات حنلقاو في لو سيتوزول. هو عبارة عن غيزو دي فيبر اوبتيك، هو عبارة عن الياف كيما نقولوا بروتينية خيطية. وش دورو؟ يسوري لا فورم تاع لا سيلول، يخلي لا سيلول عندها فورم معين، ويثبت لي لي زورغانيزم دي سيت ديفيني. هو ان سيستم ديناميك. اوكي، هو ان سيستم ديناميك و سي صا هذا مكان. دونك حنا عندنا لو سيتوسكولات هذايا. بالنسبه للستركتور تاعو هو ولا واش يتكون من ان انسومبل دو فيلامون، ولا يتكون مجموعه من الالياف بروتييك كي لون كلاس اون 3 كاتيجوري اون فونكسيون دو ديامتر دي فيلامون. دونك عندي انا هو عباره عن مجموعه من الالياف، وهذو الالياف نكلاسيوهم على حسب القطر تاعهم لثلاث فئات. كاين عندنا لي ميكرو فيلامون هام ليك، كاين عندنا لي ميكرو تيبول، كاين عندنا لي فيلامون انترميديير. هادو هما الانواع تاع لي سيتوسكول. مليك دوكا كيما راكم تشوفوا عندنا هذه نوايو وهذه سيلول. دوك كيما راكم تلاحظوا تلقاو السيتوسكولات جاي هنا، هو اللي مثبت لي البنيه تاع الخليه. دونك بيان سور لي ميكرو فيلامون عندهم بلاصه، ولي فيلامون انترميديير عندهم بلاصه، ولي ميكرو تيبول عندهم بلاصه. دوك كيما راكم تشوفوا. دونك نبداو بالنوع الاول اللي هو لي ميكرو فيلا. لي ميكرو فيلامون اول حاجه الخاصيه الاولى هو انه الديامتر تاعهم 7 نانومتر. الحاجه الثانيه نلقاو في لي سيلول كامل اوكاريوت، خاصه في لي سيلول ميسكولار. هما عباره عن ميكرو فيلامون داكتين، يعني يتكونوا من لاكتين. وين نلقاوهم في اللوكاليزاسيون تاعهم. دونك كيما قلنا انه وين نلقاوه لوكاليزي سو لا سيرفاس سيلولار. دونك نلقاوه سو لا سيرفاس سيلولار. بالنسبه لا ستركتور تاعو، دونك بالنسبه لا ستركتور ديما نبقاو مع الميكروفيلامون. دونك هو منوش يتكون من دو بران يتكون من سلسلتين تورسادي، يعني ملتويتين، constitués chacun d'un كابلي دون بروتين غلوبولار لاكتين. دونك هو واش حب يقول لي بلي يتكون من سلسلتين ملتويتين، كل سلسله واش تحتوي على سلسله من البروتين الكروي اللي هو اسمه لاكتين. لا فونكسيون تاع لي ميكرو فيلامون وين نلقاوهم سو لا ممبران بلازميك. Donc la cellule, mais en particulier sous la membrane plasmique où ils sont regroupés en faisceaux dénommés fibres de tension. Donc qui peuvent avoir une fonction contractile. Donc لهنا كما راكم تشوفوا لهنا نلقاو sous la membrane plasmique يكونوا لي فيبر دو تونسيون اللي هما يعطوا لي لا فونكسيون كونتراكتيل. دونك سي سا هذه هي لي ميكروفيلامون كيما راكم تشوفوا لهنا. هادو هما لي ميكروفيلامون نلقاو ديريكت تحت لا ممبران بلازميك. دونك لهنا عطاوني مثال على لي ميكروفيلامون كيما اللي كاينين في لو ميكروفيلوزيتي. دونك سي سا نباسيو الان النوع الثاني هو لي فيلامون انترميديير. لا بروميير شوز اول حاجه السمك تاعهم 10 نانومتر. اول حاجه دونك قالك بالنسبه لا كونستيتيوسيون بيوشيميك تاعو يتكون من لي نيوروفيلامون كيراتين اي تو. كيما الاخر قلنا يتكون من لاكتين، هذا يتكون من هادو، يعني عنده متنوع، هو شويه فاريي.
Donc, لهنا بالنسبة لا structure constituant un réseau qui occupe tout l'espace cytoplasmique. Donc هو شغل هذاك جاي تحت الممبران بلازميك، أما هذا لا يوكيبي كامل الاسباس cytoplasmique. نلقاوه وين نلقاوه تحت لا ممبران نيوكليير interne. Il constituant la lamina. Donc il constituant la lamina. دونك عنده علاقه بلا لامينا اللي هضرنا عليها من قبل. الاخر نلقاو تحت لا ممبران بلاسميك، اما هذايا لا نلقاوه تحت نوايو اوسي. وشغل هاو شاغل اللي لهنا لي سباس اللي كامل نلقاوه تحت الغلاف النووي الداخلي. دونك بالنسبه لي فونكسيون نتاوعو وشي هما، هو اول حاجه هو يعني موان ديناميك في السيتوسكولات، هو شويه موان ديناميزي. دونك الحاجه الدوزيام هو très important pour la structure de noyau. والحاجه التروازيام انه permettre l'ancrage des organites. دونك هو شويه الديناميك تاعو ناقصه وعنده دور مهم في لا ستركتور تاع النوايو، ويحافظ لي على لي زورغانيت في بلاصتهم. دونك بالنسبه لي فيلامون واش قلنا انه كاين عندنا يعني فاريي لا ستركتور بيوشيميك تاعهم فاريي. دونك les filaments à kératine qui sont caractérisés par de nombreux pans disulfures, on les trouve dans les cellules épidermiques des vertèbres, les cheveux, les poils et les ongles et autres. Donc لهنا قال لي انا les filaments النوع الاول في les filaments intermédiaires هو les filaments à kératine. les filaments à kératine هما شغل دونك يتميزوا اول حاجه بانه عندهم جسور تاع لي سولفير اللي هو تاع اس هذوك الجسور كبريتيه. والحاجه الثانيه انه نلقاوهم في لي سيلول تاع ليبيديرم تاع لي فيرتبر تاع لي شوفو لي بوال لي زونغل وغيرها. بالنسبه للنوع الثاني تاع لي فيلامين انترميديير هو لي فيلامون اديسمين. وين نلقاوهم في لي ميسكول ليس striés et dans les muscles cardiaques. نلقاوهم في les muscles striés lisses et les muscles cardiaques. بالنسبة للامينا نيوكليير دونك اللي هي ما هي قبل حنا واش هضرنا في النوايو قلنا بلي راه عندنا لا لامينا من الداخل. دونك لا لامينا هي نوع من انواع لي فيلامون انترميديير اللي نلقاوها لداخل بريزون دو نوايو وشغل جايه في لا ممبران انترن تاع نوايو. donc c'est une couche protéique fibrillaire dont les protéines sont des lamines. donc نقولوا لها لا لامين يعني هي لي فيلامون انترميديير اللي جايين لداخل في النوايو دونك نسموهم لي لامين. دونك سي سا هذه هي لي انواع الفيلامون انترميديير. دونك بالنسبه لي فيلامون النوع الثالث اللي هو لي ميكروتوبول. لي ميكروتوبول هادو اول حاجه فيهم السمك تاعهم 25 نانومتر و بريزون دون توت لي سيلول اوكاريوت يعني نلقاهم في السيلول كامل اوكاريوت. اول حاجه بالنسبه للستركتور تاعهم دونك هما اول حاجه دي تيوب سيلندريك كرو يعني عباره عن انابيب الديامتر تاعهم قلنا 25 نانومتر ولا لونغور يعني يختلف. ولا ستركتور قالك فورمي دو 13 بروتوفيلامون بروتييك ديسبوزي اون كورون. دونك ها كيما راكم تشوفي ها فيلامون بروتوفيلامون هادو بروتوفيلامون كيما راه موضحهم لي هنايا. دونك واش قال لي chaque protofilamment est constitué de dimères de tubulines. donc قال لك chaque protofilamment est constitué de dimères de tubulines. قال لك بالنسبه للوكاليزاسيون تاعهم قال لك نلقاوهم عباره عن ريزو دو لو سونتر اي سيتويي او نيفو دو سونتروزوم. دونك ها وينو لو سونتروزوم ولا نلقاوه سونتروزوم جو سي ماركازي ولا نلقاوه في لي سونتريول اللي هما هذو لو سونتريول
ولا في لاكزونيم هو لا بارتي اكسيال كيما الفلاجيل في لا سولول اوكاريوت كيما مثال على سبرماتوزويد عندها الفلاجيل هذاك نلقاو ثم لي ميكرو توبول دونك كيما راكم تشوفوا لنا هذو لي ميكرو توبول يا اما نلقاهم في السنتريول ولا سونتروزون سي سا هذا مكان. دونك بالنسبه لو رول دوكا حنا شغل حنديرو كونكلوزيون وحنهضروا على لو رول. دونك لو رول تاع السيتوسكولات وشنو هو كيما مثلا كي نجيو نشوفو في الاخر انه لو سوتيان دو ممبران بلازميك كيما في التيب الاول جاي تحت الممبران بلازميك دونك نسموه انه يعني عنده دور يعني رئيسي في حمايه لا ممبران دعم لا ممبران بلازميك. دونك شو عندنا ثاني عندنا بالنسبة للنوع الثاني انه عنده دور في انه يبقى يخلي لي زورغانيت ثابتين في بلاصتهم. دونك بالنسبة انه ثاني لو سيتوسكول دوكا حنا حنهضروا عموما يعني لو سيتوسكولات باسكو قبيله تفصلنا في كل نوع وحده وهضرنا على الدور تاع كل واحد فيهم وحده. دونك لهنا حنهضروا عموما ملخص انه نكملوا انه عندهم دور في لي موفمون سيلولار كيما لي كونتراكسيون في لي ميكرو فيلوزيتي ولا في لي ميسكول. دونك لي كونتراكسيون هادو موفمون سيلولار. اول حاجه ثاني انه لو ترونسبور فيزيكولار كيما لوكزوسيتوز ولوندوسيتوز اللي هو الاطراح الخلوي مثلا. دونك وثاني حاجه اخرى انه ديفيزيون سيلولار عندهم دور في الديفيزيون سيلولار. عندهم دور في الموفمون دي زورغانيت كيما ديبلاسمون دي ميتوكوندري و هذه هي يعني هذا هما عموما الدور تاعهم. دونك ديبلاسمون دو لا سيلول موفمون غراس او بسودوبود فيلامون هي اللي هنا قال لك انه الانتقال تاع لا سيلول في ذاتها بعد. دونك عموما لو سيتوسكولات est responsable de l'ossature de la cellule et l'élément moteur de mouvement. هي bien sûr عنده دور في le soutien et le mouvement. Donc c'est ça. Donc pour conclure واش عندنا انه لو سيتوسكولات bien sûr نلقاو غير في لي cellules eucaryotes. Donc هو عبارة عن système formé de microstructures protéiques fibreuses. Donc قالك ايه عنده دور في le soutien de la membrane plasmique des organites et ايضا في l'enveloppe nucléaire وانه يمانتينير لا فورم تاع لا سيلول وعنده ايضا ريسبونسابل على الديناميكيه تاع لا سيلول.